عشان اللي نساكم متابعيني، بما انه من الصبح برا، واساسا والله الواحد ما له نفس حتى يطبخ، بس هعملهم حاجة خفيفة كده. بطاطا مع البيض، حرش عليها شوية ملح وفلفل اسود واقليها بالقلاية الهوائية. عادة بقليها بزيت عادي، بس عشان الدايت طبعا انتوا عارفين. زيت زيتون ابريل اسباني، حط شوية عليه، حنقليها بالقلاية الهوائية. طبعا هذا الشيء ممكن اكله انا والابو بس، اما الاولاد ما بيعبي راسهم، بدهم بيصحوا ويروحوا بيشتروا لهم ماك ولا اي شيء. بعد ما استوت البطاطا حطيتها في الطاوة، حضيف عليها شوية زيت زيتون، عندي هنا بيض، ولا تنسوا طبعا الملح، فلفل اسود حرشه بالاخر. طبعا هاي الوصفة ممكن فطور، ممكن عشاء، ممكن زينا غدا، زي ما تحبوا. وهيك خلصنا. عارفين هاي الاكلات انا عندي ألذ من الدجاج واللحم، بحب هاي الشغلات، بحبها عن جد. وما تنسوا رشة الفلفل الاسود، اطيب حاجة على الاكل طبعا. وبالعافية علينا.